طيب يقول يا ملفتة يا ملفتة عيني عليكم تخايل بر يا ملفتة عيني عليكم تخايل برواز وجهك صار بيت المتاهي احيانا الوذ وجهتي واتحايل ولا انت قدامي بوجه تجاهي يا الفاتنة اللي فيك زين القبايل ما تشوفني صافن وانا فيك ساهي الحسن واضح فيه كل الخصايل بنت خلقها الله بها الزين راهي جتك الجمالية بها صوت وايل معربة ومشيخة بالتباهي اللي وقفتي يعتدل كل مايل واللي جلستي تلفتين انتباهي كان يصح لسانك صح الله بدنك يا حبيبي باقي دقيقة يا شباب الغرب عز يا ملا العز يا حزين تلبس عقد ناخذ باقي معنا تغريدتين شاف الخوة حسين الواي